ما تخيلش يا احمد انا سعيد وفرحان قد ايه اما انت جيت. والله ده ما كانش لزوم اللي انت بتعمله ده. لا ده حاجه بسيطه. لا انا ما كنت جاي اقعد معاك شويه. اتفضل اتفضل ده حاجه بسيطه. احنا عندنا ضيوف ولا ايه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. ايه ده احنا عندنا ضيوف مش تعرفني يا ادم؟ ده بس ما تكملش. اكيد اللي انت بتحكي لنا عنه ده ابن المهندس سلامة صح؟ لا يا بابا. امال ده مين؟ ده احمد. بس انا عرفت انت ابن الدكتور عمرو. ده ادم دايما بيحكي لي عنك. لا يا بابا ده احمد فرج. ابوه بابا اسمه فرج. فرج ايه؟ ماشي فرج. انت والدك شغال ايه؟ شغال على الله يا عم. بابا على الله؟ بابا يعني على الله. يعني بيشتغل ايه؟ بيشتغل في الاستثمار؟ يا حبيبي جاي لك. بيشتغل في استثمار ايه يعني؟ باباك شغال ايه؟ يا بابا هو من الواضح كده انت مش عارف باباك شغال ايه؟ بابا يا ادم جاي لك. طب اتفضل اقعد اتفضل. ايه يا ادم مالك بتنده ليه؟ وبعدين قمت مشيت ليه؟ تتخيل ان صاحبك ده مش عارف والده شغال ايه؟ وبعدين مين فرج ده؟ انت ما حكيتليش عنه قبل كده يعني. لا ما انت مش هتعرف باباه. انت تعرف والدته. اعرف والدته؟ ليه هي والدته شغاله ايه؟ اللي هي ام احمد اللي بتمسح السلم. ام احمد الشغاله؟ ايوه اللي بتمسح سلم العماره؟ انت اتجننت؟ وانت ازاي تصاحبه؟ وتدخله كمان هنا ليه؟ انت عبيط يا ابني؟ انت في ايه؟ يا بابا صوتك لحسن يسمع. ما يسمع ولا يتنقل ويشغلنا في ايه ده؟ ده انا كمان همشيه لك دلوقتي. على فكره ده ولد كويس جدا والناس كلها حباه. الناس كلها حباه؟ اسكت انت ما تعرفش حاجه. طب خد يا بابا. بقول لك ايه يا بنت؟ انت قلت لي بابا اسمه ايه فرج؟ بقول لك ايه يا بنت يا ابن فرج انت ولا ما اعرفش ابن ايه؟ انت ما تدخلش المكان ده تاني. اوعى تفكر انك صاحب ابني. تعرف يا لو شفتك ماشي معاه؟ ايه الاشكال اللي انت بتدخلها هنا دي؟ يلا بره بره. خد تعال هات اللي في ايدك دي. يلا يلا يا حبيبي. ليه بس كده يا بابا؟ ايه اللي ليه بس كده؟ اوعى تصاحب الاشكال دي. انت بتقول امه اللي شغاله هنا. بس بس ده ولد كويس. بقى كويس بقى مش كويس. انا قرفان منه اصلا. عارف الحاجه دي انا هعمل فيها ايه؟ انا هرميها في الزباله. حبيبي الف. يا بابا طب حرام عليك ان انت ترمي النعمه كده. لا مش حرام. انت عارف دي كلها ميكروبات وتلوث. عشان تبقى تصاحب ناس من الشارع، تصاحب اي عيل وخلاص. بس على فكره هو بني ادم زيه زينا. ما تقولش كده. ده ابن الشغال. تعالى. ياه على الاحراج اللي انا فيه. بس انا برضه غلطان، انا المفروض ما اروحش عند الناس اللي هي زي دي، ولا ادخل بيته. لا انا لازم دلوقتي اروح لماما واقفها عن اللي هي بتعمله ده. انا مش عارف اعيش مع زملاتي. يا ماما وانا اللي جايه شايل ومتضايق وتعبان قوي. اتاريك انت اللي تعبانه وامي. احمد في حاجه يا احمد؟ انت محتاج حاجه؟ انت محتاج فلوس ولا حاجه؟ لا يا ماما. ايوه انا فعلا كنت محتاج بقى ان انت ترتاحي شويه من الشغل ده. انا لازم اللي شيل عني. شيل عني ايه يا احمد؟ اسكت ما تقولش كده. يلا يا حبيبي يلا روح البيت. طيب وانا هاجي اروح. بس يا ماما انا بقول لك هات المعيشه دي كده انا هشتغل مكان. لا وانت هتفتحي في البيت يا ماما شويه. لا يا احمد يا حبيبي ما ينفعش يا حبيبي. زمرتك يشوفك ولا حد هنا في العماره سامعك؟ من يشوف يشوف. عمره ما كان الشغل ولا الفقر او عيب ولا حرام. العيب ان احنا نمد ايدنا للناس. يا احمد بس عشان اصحابك يا حبيبي حد يشوفك منهم ولا حاجه؟ يا ماما ما حدش يهمني ولا اصحابي ولا اي حد. انا ليه يهمني انت؟ ان انت بس تروح ترتاح شويه في البيت عشان خاطر يا ماما. روح ارتاح في البيت. يلا يلا ماما. مش عارفه بس اللي حصل. بس انا زعلان منك يا ادم. يا بابا انت يا ابني اللي تعمل كده. ما انت يا بابا اول ما جيت افتكرته ابن مهندس ودكتور. ما انا افتكرته ابن عيل منهم اللي انت كنت بتحكي عليهم دول. انا افتكرته ابن المهندس سلامه ولا ابن الدكتور عمرو اللي انت بتحكي لي عنه. بس انت اول ما عرفت ان هو ابن الشغاله اتغيرت جامد. طبعا اتغير. ابن شغاله ايه اللي يدخل بيتي هنا؟
وايه اللي انت تصاحبه ده؟ طب بعد اذنك يا بابا. احمد انا كنت عايز اقول لك ما تقولش حاجه يا ابني، وانت من النهارده ما تمشيش معايا عشان ما اسببلكش مشاكل مع والدك. احمد انت انسان محترم وانا فخور جدا بيك، لو انت مش عايز تيجي عندنا تسمح لي ان انا اقعد معاك الوقت التاني. تشرف انا في اي وقت. ياه اخيرا احمد ابني كبر وهيريحني، وانا اللي كنت خايفه من اليوم ده. الحمد لله يا رب عوضتني خير على تعبي اللي انا تعبته السنين اللي فاتت. الحمد لله يا رب. شكرا يا احمد.